J'ai confiance en président Macron. J'ai confiance en son raisonnement. J'ai confiance en sa probité, sa manière de voir les choses. Nous travaillons d'ailleurs, nous nous entendons très bien sur beaucoup de sujets. Ce sont des pays amis. On a parlé de beaucoup de problèmes qui nous concernent à titre bilatéral ou à titre disons international. Et avec le président français et le président Emmanuel Macron, je n'ai aucun problème. Et une entente presque parfaite. Ah, aucun problème, une entente presque parfaite. Le président Macron. اليوم أو أول أمس أعضاء حزب ماكرون كلهم مع اللائحة. أكيد أنهم ما يديروهاش بدون موافقة ماكرون. يا أخو ماكرون صديقك، une entente presque parfaite. C'est un ami. كيفاه؟ هو صاحبك هذا وظل تشكرنا فيه، قال لك تقول له السلام عليكم، قال تبون تقول له السلام عليكم، يقول لك عيط لي ماكرون، وكل يوم ماكرون عيط له في التليفون وتجي في التلفزيونات وفي الجرائد ومانيش عارف إلى آخره. وكيفاه خويا وكيفاه؟ أزيدك من الشعر بيتا. طليان مش كانت عندنا أنجولينا هذيك ولا واش يسموها، جولينا ولا أنجولينا، مش كانت في الجزائر والانتخابات والاتفاقات والغاز نقصوا لهم في السعر ونبيعوا لهم السعر مختصر ما هي أنجولينا عندها حزب وعندها أعضاء في البرلمان الأوروبي، هما فوتوا في اللائحة ضدك، ضد العصابة يعني، ضد واش وهذاك الغاز اللي نقصته في السعر وهذيك الفرحة وحالين فامكم تاع 14 جايتكم أنجولينا إلى آخره، واش صرا؟ والآخرين الألمان وصحابكم وتبيعون ثاني في الغاز رخيص، والبرتغاليين وبالك راك رايح البرتغال، هم قالوا رايح البرتغال. هو الحزب الحاكم في البرتغال عنده أعضاء في البرلمان الأوروبي، علاش ما اعترضش؟ علاش ما قال لا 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 لا، لا استنى ما تمسوناش في الجزائر، راهم نجيبوا في الغاز والغاز رخيص، راهم يبيعوا لنا فيه رخيص، راهم ينقصونا، تعرف هما الفاتورة تروح للشعب من بعد اللي هي. وراهم صحابكم في أوروبا. وبعدين أنت قلت أنت قلت الديمقراطية الأوروبية نشأت في الجزائر. أو الديمقراطية ما تساعدكش، الديمقراطية الأوروبية ما ساعدتكش، درك ما تساعدكش. أقل من 1% يوقف ضد اللائحة. معناها كل الأحزاب الأوروبية الحاكمة والمعترضة والمعارضة كلهم وقفوا ضدكم. كارثة، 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 هذه كارثة لنظام يقدم كل الامتيازات ويقدم كل شيء ويفتح الأجواء ويبيع الغاز رخيص وفاتح لهم شركات ورد الجزائر بازار كارثة، كارثة حقيقية، مصيبة كبرى، خاصة من جهة إسبانيا. يا سيدي قال إسبانيا واختلفوا معهم هذه الأيام، هاي إسبانيا سلمتهم محمد عبد الله والإعلامي وبن حليمة، لكن بعدين صفعتهم في قضية الصحراء. لكن معليش هاي نحو إسبانيا. يا أخي المفروض طليان صحابكم، فرنسا صحابكم، الإنجليز صحابكم. الإنجليز راهم خرجوا، ولا موجودين في البرلمان الأوروبي، لا خرجوا. الألمان صحابكم، البرتغال صحابكم، هولندا بلجيكا صحابكم، وين راهم؟ زيد لهذوك تاع الشرق تاع بكري، البولون والتشيك والدول هذيك اللي تبيع لنا القمح، هذيك واش اسمها لاتفيا، هذيك اللي هي قد باطة سردين وهي اللي تبيع لنا القمح اللي ناكلوه حنا. هذو كلهم فوطوا ضدكم، كلهم داروا لائحة ضدكم. 536 من 540، 4 قالوا لا، و536 قالوا. ما نحسبوش 18 اللي كانوا في الوسط أو ما انتخبوش أو ما صوتوش. وراه هذاك التلفزيونات وقال تلاقى ماكرون ورحت للطليان نهار اللي ضربوك الأحرار بالبيض لهيه. وراهي هذيك. هذه هي الحقائق، ماهيش نشرة الثامنة.